ضيوف حلقة بيت الكل هالجمعة ديما صادق، ألين لحود. لبنان أحلى بلد بالعالم، أنت وشعبك وثورتك دايما بالقلب. بيت الكل كل ليلة جمعة 8:45 مباشرة على ال MTV.